محمد وال محمد. اليوم ال 13، ال 14، عبرنا يوم، راح يوم، نزل يوم على تجهيز ال open buffet. مثل ما جاي تشوفون، كل يوم جاي اسوي لكم شكل جديد وطعم جديد وفي اكل جديدة من مطعم كباب سيد باسم. البارحة انتم تابعتوا، بس صدق حسين المصور شو اسوي؟ ما نزلنا الفيديوهات حتى اشوفكم البارحة اللي شوفناه، اللي شغلناه البارحه، السمك المقلي والتمن الاحمر. والتمن الاحمر عمهم البيت ما اقدر. ليش؟ انت لما اسوي التمن الاحمر ما اقدر لك، ولا اقدر اسوي مثل دول مالتك، ولا اقدر اسوي مثل البريان مالتك. ام البيت انت وبس. لا اسم الله جواج، اسم الله بقاش. احنا نشتغل عم شغل مال مطاعم، شغل على قدنا عم، شغل فقره عم. 35 سنة ما اوصل لك اني. تحياتي لكم، حتى ما يحكي علي نسوان معود، خبلني بس بالتعليقات، خبصتنا وخليت رجولتنا تحكي علينا. تعال لعماد، يلا حبيبي على كيفك. بسم الله الرحمن الرحيم، دير بالك على عباس. اسم الله ومحمد وعلي. يلا عين، ها ارجع لي شوي، ارجع لي شوي، ارجع لي شوي، ارجع لي شوي، بعد بعد، ارجع ارجع ارجع، اي ارجع. يا الله يا زهر ابو حيدر، شو الولد عيني. صلوات على محمد وال محمد. اسرع من السريع، يلا ابوي اسرع. رواه صفتن وندش رواه. هلا هلا. الكباب لحم والكباب دجاج والتكه والقوزي والتشاريب والبرجر والصاجيه والشاورما. عندي الكيلو ب 20 والكيلو ويا مقبلات. سرعة قفلي. يلا يا شباب، صلوات على محمد وال محمد. ملك المناسف وعالم المناسف، ما اشتغل غير المناسف. باكر انتظروني، باكر راح اسوي لكم ثمان مناسف، الا فد شيء، الا يخوفن، الا مخيفات. باكر كلها نص خروف نص خروف، لان باكر ختاميه. وباكر راح اخذ لكم، شوف عيني هذا الدجاج مالي، شوف شلون يتفرش، لان ذبح عراقي و fresh، وما اسوي لك على التخميره، ما اسوي لك على البهارات. صلوات على محمد. انا ما من عندك بس غير شيء تكتب لي اللهم صل على محمد وال محمد. هم بركة انت تحصل، وغفاره للذنوب، وستاره للعيوب، والله يفتحها بوجهكم من الصبح، والله يستر على العمال اللي جاي تشتغل هنا. يا عمي انا كلها بصفحة واخاف على الولد بصفحه. بسرعة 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 بسرعه، كلها بصفحة واخاف على الولد بصفحه. ارجع له شوي، ارجع له حتى انا فهمت شلون؟ ما عندي غير بس الستر والعافيه. كل شيء ما اريد عمي، كل شيء ما اريد. الشغل ماشي والاوضاع تمام وخير من الله. شو ما شاء الله، يا تقول لك فتح مطعم وتربح، يا بتربح، بس غير تشتغل شغل يرضى الله ورسوله. المجند موجود والاسترالي موجود، كل شيء موجود، بس انت غير تشتغل مالات الله. كل شيء موجود بالسوق يا عمي. قلت والله افتح مطعم وتربح. يلا ما نقول لك لازم تقول السيد قام يبكي ما شنو يا عمي، بس احنا مصلحتنا بعد فتنا بيها، ما نقدر نتراجع لي ورا. اسمنا وسمعتنا ما نقدر نتراجع لي ورا. يلا يا شباب، يلا يا عيوني. اخوي اخوي اخوي، استعجلي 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 استعجلي، روح شد وي. صلوات على محمد وال محمد. اخوي صديق كذب ابو جاسم، وانت ولد شاب، ها كف كف. الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يلا ابويا، شوف لي يا عيني حلقوم حلقوم ابويا حلقوم، يتفلس من هيك. يلا عيني بسرعة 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 بسرعة. اخوي راح يبغى بسرعه، راح يبغى. جيب ابو حيدر، حاشوفكم بسرعه. ابو حيدر، حاشوفكم بسرعه. ابو حيدر، صوتك صوتك عليهم، صوتك اخوي. وي صلوات على محمد وال محمد. ايه عماد، حاكين عماد، شلونك عيني؟ تو ما تعبت يا ابو عماد؟ يقول من الموبايل انا تعبت. تعال شو اسوي؟ الله يساعد السيد باسم. طفت الكهرباء عيني. نرجع من جديد وتجهيزاتنا مناسب مطعم كباب سيد باسم. واحلى خلي، يلا هذاك ما نحفظ عندنا، هذا يكون احلى. يلا عيني باوع بس، تعال شوف اياه. فصخ عمي، فصخ فصخ يا شباب، فصخ يا عيوني. دجاجك بعد، دجاجك بعد، دجاجك بعد، دجاجك بعد وليدي. يلا عيوني، يلا يا حبيبي. هلا هلا والف هلا، هلا والف هلا. بس باوع شلون هاي؟ وين راحت هاي؟ هاي وين راحت مالتها؟ هاي مالتها والله ما ادري عم. هاي يقول هاي مالتها. يلا يلا، ها يلا عين، وينك؟ وي صلوات. باوع عمي، باوع ابويا، باوع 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 باوع. باع الجمال، باع الجمال، باع الجمال. اعطيني شبشات، اعطيني شبشات ابو حيدر، شبشات. خط نحركهم هاي. يلا عيوني، دير بالك عين. الله يا هسه هسه كملت عندنا المناسف وكملت اللوحة الفنية من مطعم كباب سيد باسم. اهم شيء بالموضوع هذا كله، مو مهم المنسف وكبر المنسف وكمية المنسف وشكل المنسف، لا، المهم عندنا انه امانه الله ورسوله غير الذبح العراقي ما اشتغل، وغير الغنم العراقي ما اشتغل. بعد من انا واقطع خبره 35 عام من 1990 لحد اليوم، تريد نخربها بكلمه من عندك؟ انت قاعد ورا ال keyboard وتحكي. هاي وحده. الامر الاول انه سيد باسم لحم الخروف معروف، لا تزاودنا على هالاسم هذا. هذا امر واحد. والامر الثاني والملاحظه الثانية الاهم، الناس اللي قاعدين خلف الكواليس: والله سيد انت ايش عندك مفتح؟ احنا بيا حال؟ انت بطران، انت جاي تطلع من عمي. هاي الشباب ايش تاكل؟ هاي العوائل ايش تاكل؟ التبرعات اللي طيناها منين جبناها؟ الشيء العطاء اللي جاي يسويه خلف الكواليس ما كان لنا ينمو. ما اريد احكي جاي يسوي سيد باسم وجاي يقدم وجاي يعطي. فانت ما عاجبك سيد باسم، لا تعلق. ما عجبك سيد باسم، لا تسوي like. عندي من يحبني وعندي الناس اللي تحبوني، والحمد لله واشكر. الله يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور. اقطع حبيبي، شوف لعين الجمال. الف هلا مرحبا. عنوان بغداد، الكرخ، الدولعي، نزلة جسر الخطيب. وين ما تروح بس اكتب مطعم كباب سيد باسم، يجيبك الخريطه، يجيبك هنا. خادم ونون، عندنا توصيل كافة انحاء.